قلت لكم c'est pas des collaborations, mais يستاهلوا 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 parce que تهلاو فيا، وقفوا معايا حتى للاخر. قلت لكم à chaque fois نسيي نحط لكم هكايا quelques bons plans. Chaque 2 jours نحط لكم باذن الله trois adresses اللي يعاونوكم واللي انا كيما انا تهلاو فيا حيتهلاو فيكم، parce que قلت لكم ما كاش اللي يدير لكم 100% باطل. هذه باش تفهموا، parce que في les commentaires parfois نقرا ديك تاع دارت باطل باطل. ما كاينش اللي يدير لك عرس باطل. هذه لازم تكونوا هنايا تكونوا شويه logique، راكم فاهمين، parce que يقدر العرس يدير retour ولا يدير ضجه كيما يقدر ما يدير والو. انا c'était pas نيتي، parce que كاين تاني قالوا لي في les commentaires هذا التصاور كامل وهذا العرس كامل وما كنتيش تسناي يدير حاله. Non, je m'attendais pas. يا اخي في الحنه ديالي درت حاجه تانية بالطبع و c'était trop bien، كلش جاز bien، وقلت لي ما طاحش عليك السر، ومن بعد نهار العرس طاح عليك السر. Donc كيما درت حرت يعني نكذب عليكم. Bon, entre parenthèses راني نقصر معاكم، mais bon دوكا نبداو.